السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي، برحب بكم في بداية الترم الثاني أو الفصل الدراسي الثاني. إن شاء الله عندنا الوحدة السابعة، الدرس الأول إيجاد كسور متحدة المقام باستخدام ميم ألف. طيب بص يا حبايبي، قبل ما نبدأ في الأفكار بتاعتنا هنفتكر مع بعض اللي احنا خدناه في سنة رابعة وخدناه في الترم الأول في سنة 5، اللي هو إيجاد المضاعف المشترك الأصغر. تعالوا نبص مع بعض، ناخد مثال. هنكتب مثلا يا أولاد عددين عايزين نجيب المضاعف المشترك الأصغر لهم، اللي هو ميم ألف، وليكن 12 و 18. ادي العددين كتبتهم. بعمل ايه؟ بحلل كل عدد منهم الى عوامله الاوليه باستخدام شجره العوامل. فبنقول ال 12 اي حاجه انت حافظها من جدول الضرب، ال 12 واحد هيقول لي 3 في 4، ادي 3 وادي 4. طبعا يا شباب الثلاثه عدد اولي فبنعمل عليها دايره، اما الاربعه هتتحلل لانه عدد متعدد العوامل، هنحللها 2 في 2 ويبقى كده ده اولي وده اولي. يبقى انا كده حللت ال 12 الى عوامل اوليه اللي هي بتساوي كام؟ اقول لك بتساوي ال 12 بتساوي 2 في 2 في 3 اهم، 2 في 2 في 3. كتبنا ال 12. طب بالنسبه لل 18 هنحللها هي كمان. واحد هيقول لي 3 في 6، الثلاثه عدد اولي، اما الستة هنحللها 2 في 3 والثلاثه اولي والاتنين اولي، ويبقى احنا بالشكل ده حللنا ال 18 الى عوامل اوليه ونكتبها. ال 18 بتساوي، ولازم بقى تكون دقيق في الجزء ده، هتكتب الاتنين تحت الاتنين وفي 3 تحت التلاتة. هنسيب المكان ده فاضي يا مستر؟ هنسيبه فاضي علشان بنكتب الحاجات المتشابهه تحت بعضها، والتلاتة التانية هنكتبها بره كده وناخد خط، وبكده هنقدر نجيب المضاعف المشترك الأصغر اللي هو اسمه ميم ألف. يبقى هنقول له إن ميم ألف بتساوي إيه يا شباب؟ بناخد المشترك والغير مشترك، لكن في عين ميم ألف العامل المشترك الأكبر كنا بناخد المشترك فقط، هنا هناخد المشترك والغير مشترك. يبقى هناخد 2 و2 ومن هنا 3 وهنا 3، يبقى 2 في 2 ب4 و3 في 3 ب9، 4 في 9 بتساوي 36. يبقى إذا لما جيت أجيب ميم ألف لعددين حللت كل عدد إلى عوامله الأولية وكتبتهم تحت بعض وخدنا المشترك والغير مشترك. نرجع بقى تاني يا شباب لموضوعنا، إن احنا عندنا شوية أفكار هنقولهم نشتغل بيهم بدل ما نقعد نجيب ميم ألف. إيه هم؟ دي طرق بسيطة عشان نحل بيها. أول حاجة يا أولاد، رقم 1، بقول المضاعف المشترك الأصغر لعددين متتاليين هو حاصل ضربهما. يعني إيه؟ يعني لو أنا مثلا عندي وليكن 2 و3، دول اسمهم عددين متتاليين يعني ورا بعض، فرق بينهم 1، يبقى هضربهم في بعض. 5 و6 يبقى هضربهم في بعض. 7 و8 يبقى هضربهم في بعض. تاني حاجة، المضاعف المشترك الأصغر لعددين أوليين هو حاصل ضربهم. يبقى لو عددين متتاليين هنضربهم في بعض، عددين أوليين هنضربهم في بعض. كذلك لو عددين أوليين فيما بينهما. يعني ايه أوليين فيما بينهما؟ يعني هو مش أولي، زي مثلا ال4 ليس أولي، 2 في 2، وال9 ليس أولي بس هنحلله 3 في 3، مفيش بينهم عامل مشترك، يبقى برضو حاصل ضربه. تمام. تالت حاجة يا أولاد، المضاعف المشترك الأصغر لعددين أحدهما يقبل القسمة على الآخر هو العدد الأكبر. يعني إيه؟ وكل اللي احنا بنقوله ده هنشوف عليه أمثلة دلوقتي عشان نفهمها كويس جدا. يعني ايه؟ يعني لو انا بصيت وليكن عندي 12 وعندي 4، ال 12 بيقبل الاسم على ال4، او بمعنى اخر ال 12 مضاعف لل4. ال 12 مضاعف لمين؟ لل4، وبالتالي ال 12 مضاعف لل4، وبالتالي هنثبت ال 12 ونضرب ال4.
نضربها في عدد علشان تديني 12. يبقى هضربها في كام؟ هضربها في 3. طب الكلام ده لما بنعمل توحيد مقامات بنضرب البسط والمقام في نفس العدد، وهنشوف دلوقتي امثله على الكلام ده. بعد كده اخر حاجه المضاعف المشترك الاصغر لاي عددين لا ينطبق عليهم ما سبق، يعني ما هماش اوليين، ما هماش متتاليين، الكبير ما بيقبلش الاسم على الصغير. يبقى هنعمل ايه؟ هقول لك هنعمل ايه ببساطه. خد الكبير هات مضاعفاته، خد الكبير هات ايه؟ مضاعفاته. يعني مثلا على سبيل المثال وليكن 8 و6، ال8 لا يقبل القسمه على ال6، والثمانية والستة مش أوليين ومش متتاليين، يعني ما بينطبقش عليهم حاجة من دول. يبقى هنبدأ نجيب مضاعفات الثمانية. مضاعفات الثمانية اللي هي نواتج ضرب الثمانية، أو بطريقة سهلة جدا للناس اللي مش حافظة جدول الضرب كويس، بتزود كل مرة 8. يبقى 8 زود عليها 8 يبقى 16. هل ال 16 تقبل على 6؟ لا. طب زود كمان 8 يبقى كام؟ يبقى 24. بتقبل على الستة؟ بتقبل على الستة. يبقى هضرب الستة في 4 واضرب الثمانية في 3 علشان اوحد المقامات واخلي المقام مشترك بينهم كام؟ 24. تعالوا نشوف امثلة على الكلام اللي احنا بنقوله ده يا ولاد. وعايزين نبدأ نحدد في كل مثال هو من انهي حالة من اللي احنا قلناهم. يعني هنا مثلا بيقول لي 1 على 3 و3 على 2، هنا المقام 3 وهنا المقام 2. لاحظ كده المقام هنا 2 وهنا 3، دول اسمهم عددين ايه؟ برافو عليك، متتاليين. يبقى هنضربهم في بعض. يبقى الاتنين في 3 بكام؟ ب6. يبقى كده هخلي المضاعف المشترك الاصغر اللي هو المقام اللي هنوحد عليه هو 6. يبقى هضرب هنا في 2، لازم اضرب البسط في 2، واضرب هنا في 3، لازم اضرب البسط برضو في كام يا اولاد؟ في 3. فدي هتبقى 3 في 3 ب9، 9 على 6. يبقى 9 على كام؟ 6. اما الواحد على 3 بتساوي 2 على 6، بتساوي 2 على ايه؟ 6. تعالوا نشوف مثال تاني. 3 على 4 5 على 6. هنا الاربعة والستة طبعا مش متتاليين ومش اوليين. طيب هل الكبير بيقبل على الصغير؟ 6 تقبل على الاسم على الاربعة؟ برافو عليك، لا ما بتقبلش الاسم على الاربعة. خلاص نبدأ نجيب مضاعفات مين؟ الستة. زود 6 هيبقى 12، وال 12 بتقبل على الاربعة. يبقى انا هقول له بالنسبة للستة دي هنضربها في كام يا اولاد؟ هنضربها في 2. يبقى الستة ده اهي هنضربها في 2، والاربعة هنضرب هنا في 2. يبقى لازم نضرب هنا برضو في كام؟ في 2. طب والاربعة نضرب في كام عشان تبقى 12؟ هضرب في 3. يبقى لازم اضرب هنا برضو في 3. يبقى 3 في 3 ب9. يبقى بقى 9 على 12. وهنا هضرب في 2، الاتنين في 5 ب10، وهنا الاتنين في 6 ب12. تعالوا نشوف كمان مثال. هنا المقام 6 وهنا 8، ليسوا متتاليين وليسوا أوليين، والثمانية ما تقبلش على الست. هات مضاعفات الثمانية. مضاعفات الثمانية زود 8 يبقى 16، ما تقبلش على الست. طيب زود كمان 8، يبقى كررناها كم مرة يا ولاد؟ 3. يبقى 8 في 3 ب24 تقبل. يبقى هنا هنضرب في كام؟ في 4. هنضرب هنا في 4، وبرضه لازم نضرب البسط في 4. وهنا هنضرب في 3، وهنا برضه نضرب في كام يا ولاد؟ في 3. يبقى هنا الأربعة في 6 ب24 المقام اهو، والاتنين في 4 ب8. هنا هضرب في 3 يبقى 24، وهنا هضرب الاتنين في 3 ب6 يبقى 6 على 24. طيب تعالوا ناخد مثال بقى زي ده كده. هنا 24 وهنا كام يا شباب؟ هنا 6. طيب ال 24 بتقبل على الست؟ بتقبل على الست. يبقى ثبت الكبير واضرب الصغير. ده هنسيبه زي ما هو، ونضرب ده في كام يا حبايبي؟ في 4. برافو عليك. يبقى الأربعة في 6 ب24، ونضرب برضو هنا في 4. يبقى بقت كام؟ الأربعة في 5 ب20 على 24. وده قلنا ثبتها زي ما هي، يبقى برضو البسط زي ما هو. يبقى هنا خلينا كتبنا كسر يكافئ 5 على 6 مقامه 24 عشان تبقى المقامات متحدة. عشان تبقى المقامات ايه يا شباب؟ متحدة. ده يا شباب كان الدرس الأول بتاعنا،
وقلنا فيه على كام فكرة بسيطة كده نقدر من خلالها نوحد المقامات. إن شاء الله نشوفكم في الدرس الجديد. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.